مرحبا يا جماعة، إلى كل شخص مش أخذ هذا الشعر مجانا وغيره 3 شعور مجانا يا حلوين بتاخذوهم من هذا ال map. طبعا guys رابط ال map بوضع لكم صندوق الوصف. أول ما يفتح معكم ال map تجوا لهون guys. أنا هلا بدي هيدا الشعر، انتم guys أي شعر بدكم إياه تكبسوا عليه يا جماعة. عدد النسخ قليل، كل أسبوع بينزلوا، هيدا الأسبوع guys نزلوا هلا. okay اكبس على yes، وهيك يا صديقي إنك بتكبس على 0 Robux وبتاخذ الشعر اللي يعجبك. okay فيا رب تلحقوا يا حلوين. انا هلا اخذت هيدا الشعر اللي هو شعر البنات، اذا انت شاب بدك تاخذ هيدا الشعور كمان. okay هلا guys انا بخرج من ال map وبشوف الشعر اصبح معي في المخزون او لا. طبعا يا حلوين الحدث نزل منذ دقيقتين ويا رب تلحقوا عليه. شكله يا حلوين انه جاني الشعر، wow عن جد wow. هذا الشعر يا حلوين حصلت عليه مجانا. اترك لكم رابط ال map في اول comment مثبت، الكل على ال map guys، بفرجيكم ال map. هذا هو ال map وبس. والله يا حلوين اتمنى استفدتوا من المقطع. كانت معكم نوبة، دمتم في امان الله ومع الف سلامة.